عندك. ايه منورين جيش سيري، منورين يا عمري. يا جماعة كبسولة وشيء، كبسولة وضيفوها ودعموها كمان. صار لك زمان بتفتح live ولا لا؟ على فكرة أنا معروف على التيك توك، المعروف لا يعرف. Excuse me. انا ما بعرف. ثواني. انا بتعرف عليك يعني. سعد الله، الله يخير. ثواني بدي اروح اجيب جهاز تليفون، التلفزيون، تليفون مين؟ تلفزيون واجي، ممكن؟ ايه فيك. Okay. بس خسروا. كنت عرفتك. تأخرت عليك؟ ما تأخرت صح؟ رو رو. هلا بدي أسألك سؤال، كم واحد لا صاروا؟ لا لحظة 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 يا قلبي يا تقبرني، انت ما رحت هيك؟ أنا أبريك؟ لا بعيد الشر. روق شوي روق شوي، انت ما رحت هيك؟ رحت من هذا الباب وجيت من ايه. هذا الباب. ليه؟ مشحرة انا قلت ايه. ايه شو كنت عم تقول عم اقول لك هذا المكيف بردني، شو اعمل فيه؟ طفي. والله قلتك صح؟ يعني روح طفيه ولا لا؟ ولا انت راسك اللي طافي يا سيري. لورا انا؟ لورا طفي ال AC اذا هالقد مسقع. طيب وين الجهاز؟ ما عم بلاقي الجهاز انا. ليه؟ نيكو. بدنا نروق، okay؟ لورا هدول عم يشيلوني ويزتوني. أنا ما بعرف ليش هيك عم يساووا فيني. ما فيهم يخفوك؟ نعم؟ ما فيهم يخفوك؟ يخفوني ليش؟